السلام عليكم، الف صلاة والسلام على مصطفى. اليوم ان شاء الله جبت لكم كما راكم تشوفوا براك العنابي وشربة فريك. ان شاء الله يا ربي تنال اعجابكم. بسم الله، نبدا على بركة الله. كما راكم تشوفوا هنايا في برمة تاع الطين عندي حبه تاع بصل كبيرة، حبه تاع طماطم يعني مرحيين يعني في الاشوار في الرقيق، مع يعني زوج فصوص تاع الثوم. نخليهم اول حاجة ينشفوا مليح، يعني من الماء عفوا، ما نحطش الزيت حتى ينشفوا من الماء. كما راكم تشوفوا هنايا راني نضيف les épices، ملح وفلفل كحل وراس الحانوت. نقلوهم كامل مليح حتى تنشف البصله تاعي. بعد ما تنشف يعني البصله تاعي عفوا، نضيفوا مغرف تاع طماطم مصبره كما راكم تشوفوا، نضيفوا 3 مغارف تاع الزيت، ولا كان عندكم السمن يعني من الاحسن انكم تضيفوا مغرفه تاع السمن، يعني السمن نعرفوا يعطي بنه وحديها يعني الشوربة. هنايا كما راكم تشوفوا راني ضفت يعني قطع تاع اللحم. نقليوهم كامل مليح يعني حتى يتنكهوا يعني مع les épices والبصله وكامل. من بعد نخليهم هنايا يتقلوا. ونروح نوجد يعني الحشوه تاعي، la farce تاعي تاع البوراك. نزيدو نضيفو قرن فلفل وربطه يعني تاع معدنوس وكرافس كما راكم تشوفوا، يعني من الاحسن انكم تربطوها يعني وتضيفوها. نمرقوه ونخليوه يطيب. اول حاجة رانا تسنينا من الشوربة تاعنا، نخلوها تطيب. بعد نروحوا يعني la farce تاع البوراك تاعنا. كما راكم تشوفوا عندي حبه تاع بصل وزوج فصوص تاع الثوم، يعني الثوم اختياري، كاين الناس تحبوه كاين الناس ما تحطش، كل واحد يعني وطريقته. انا هنايا انا حطيتهم يعني ينشفوا اول حاجة، ومن بعد ينشفوا من الماء. لازم ديما البصله تاعي نشفها من الماء يعني حتى تقلى مليح وتدبل معنا مليح. نزيد نضيفوا يعني ملح وفلفل كحل وراس الحانوت كما راكم تشوفوا. نخلطوا كامل les épices مع البصله والثوم. يعني بعد ما تنشف البصله تاعنا من الماء نضيفوا لها زوج مغارف تاع الزيت ونكملوا نقلوها يعني حتى تدبل البصله تاعنا تكرمل مليح، يعني لازم تعطيها بنه على بنه. يعني كل واحد يعني وطريقته، نعرفوا كل واحد طياب اذواق وكل واحد وطريقته يعني كيف يحب. هنايا ضفت يعني ال viande hachée. نزيد نقليها يعني مع البصله تاعنا و les épices مليح يعني حتى تنكه. نزيد نضيفوا شوية ملح يعني فقط ونقلوها مليح يعني بعد ما تقلى مليح يعني تكون راهي واجدة. انا هنا الديول يعني خدمتهم و يعني مصورش الفيديو كيف درتهم، وان شاء الله يا ربي راح نعاود معكم الطريقة يعني بطريقة واحدة اخرى. عندي فيديو من قبل راح نخلي لكم يعني الرابط في صندوق الوصف. هنايا كما تشوفوا بعد ما وجدتهم يعني كامل، ال viande هاي واجدة والورق تاع البوريق ديول البيض، وعندي شوية معدنوس وبصل مقطع في الرقيق وزيتون وفرماج. يعني هادو هما يعني المقادير اللي نحتاج البورق تاعنا تاع اليوم تاع نهار اليوم. انا اليوم استغنيت على البطاطا، حبيت نديرو بلا بطاطا يعني بورق عنابي على اصوله، وان شاء الله يعني كاين طرق واحدة اخرى. هنا نحطوا ال viande اول حاجة، لكن تحبوا الهريسه تاني. كاين ناس بزاف يعني يحبوا ياكلوا الحار، تقدر في ديري اول حاجة مغرفه هريسه صغيرة، ومن بعد يعني تضيفي المكونات الاخرين. هذا يعني نرجع يعني الاختيار ليك. انا هنا كما راكم تشوفوا حطيت ال viande، ضفت عليها البصل كزم رقيق، انا نحبها معمره بصل نحب نكثر لها البصل. كي ناكل البصل نحس بنه واحدة اخرى يعني صراحة. من بعد نزيدو نضيفو الزيتون. انا هنا ما نحبش المعدنوس، ما نحطش في الحبة هذه، وكل واحد يعني وذوقو، كل واحد واختياره. نضيفو الزيتون تاعنا كما راكم تشوفوا، نزيدو نضيفو الفرماج، يعني ضيفوا اي فرماج كان عندكم، مكعبات ولا تاع الطرف ولا المهم توفر عندكم. نزيدو نضيفو معاه الحبة تاع البيض. انا هنا يعني راح ندير براقه، الحبة تاع البراق تاعي spéciale. نحب الحبة تاع البيض يعني بعد ما نقليها تجي مروبه، نحبها تجي سايحه يعني كل واحد وكيفاه. بعد ما فقسنا كما راكم تشوفوا نضيفو رشه ملح فقط، يعني ما تنساوش رشه تاع الملح، يعني كل شيء مالح، بصح رشه تاع الملح هذيك تاع الحبة تاع البيض، يعني باش ما تجيش ماسطه. نضيفوها يعني وعادي. انا الزيت تاعي هنايا راهي تسخن، لازم الزيت تكون يعني سخونة. لكن حبيتيوها يعني الحبة تاع البيض تاعكم طيب مروبه، يعني عادي قليوها normal، ولكن حبيتيوها يعني طايبه مليح، كي تعودوا تقليو في الحبة تاع البوراق، يعني لوحوا معاها يعني عفوا لوحوا فوقها الزيت. انا هنا يعني بديت نكمل كعبات الثانيين، نكملهم كامل مع بعضهم. هذه الحبة يعني حطيت لها المعدنوس حبه بالمعدنوس وحبه بلا معدنوس، روحي انتي وبينوهم وين الحبة اللي بلا معدنوس، لازم تحطيها في صحن وحديها. انا هنا يعني بعد ما وجدتهم كامل، يعني نحبوهم حنا كامل يعني البيض مروب، وكاين ناس بزاف يحبوه طايب. كي طيبيه حبيبتي اول حاجة لوحي البيض، كي تلوحي الحبة تاع البوراق يعني ضربي فوقها الزيت عفوا. هنايا شفتوا الطريقة تاع كيفاه، يعني اول حاجة ونقلبوها بالصحنه ونحطوها على الجهة المفتوحة. هذا هو الشكل النهائي تاع البوراق تاعنا. ان شاء الله يا ربي ينال اعجابكم، وان شاء الله كنت خفيفة ظريفة معاكم. انا هنا حمرتهم كما راكم تشوفوا، الكعبة تاع البرق يعني الله الله، محمرة، يعني ورق يجي مقرمش، يعني والله جا ما شاء الله، يعني شهيتكم في الجنة. ان شاء الله يا ربي تنال اعجابكم، ما تنساونيش بالبصمه تاعكم، البصمة تاعكم والتعليق تاعكم يحفزني. هذه الشوربة فريك، يعني بعد ما يعني كنت طفيت عليها، يعني جات حمراء وخاطره ما شاء الله، يعني مع رشه دبشه من فوق وعصره تاع قارص، والله غير بنا وحديها. عباك جبت لكم رمضانه تصيب وما فيهاش. ان شاء الله يا ربي ينالوا اعجابكم الوصفات تاعي تاع نهار اليوم، وما تنسونيش بتعاليقكم، ونتشكر كامل المشتركين الاوفياء اللي معايا، واللي ما اشتركتش نقولها نتمنى منك انك تنوريني وتزوريني قناتي وتشتركي فيها، قناتي صغيرة وبكم تكبر. والى الملتقى ان شاء الله مع وصفه جديدة، ومع السلامة.